هذا البرنامج برعاية تراسكلين، الريحة تتبدل في الحين. يرحم بابك، الخامر بوطا من جبتها zéro. هذا يكون يصحي روحه ما يديش المعدل. وبعلو وين الحاج؟ هاك جيب لي قهوة صغيرة وشري حاجة نروح. تنساش دير فيها 6 مغارف، 6 مغارف مريقله. 0، 0.5، 1، 1، 0، -3، -0. سلم ريشة الرهنة. هاك قهوتك الحاج كيما يبغي خاطرك. آه ربي، دار فيها مغارف تاع الصح. ماشي كنتي دير فيها 6 مغارف؟ هي هاني درت لك 6 مغارف، قلت لك ملاعق سكر. فهم روحك الحاج. normal هكا جاتك عادي. جايب لي قهوة كيما كابيا بمغارفها غاتسين لداخل. صرف وراه بقات 100 دورو، 5 دنانير. شاي تزيدت 100 دورو. تقول لي شريت قهوة من عند هشام كوك. ها هو ماشي قلت شري حاجة روحك. شو شريت؟ شريت فيشتا برك كلاسيك، هاي منين دير 195 الف برك. والقهوة 4000 ونص، زيدت 100 دورو. قلت لك شري شيكولا، حبه علك، حبه حلوة، حبه كوجاك، ماشي تشري فيستا. يا الحاج حاسبني تفرص نشري باطا شيكولا وحبه علك. ها باينة بلي غنشري قمجه سروال، المرة الجاية نشري فيسبا. اصبر اصبر. الو oui طبيب، عندي واحد البوب علو مريض نفسي، دوك نجيبو عندك. تفضل السي الحاج. يرحم بابك الطبيب، قول لي هذا طفل ولا بليغة؟ اش عندك؟ وليدك هذا؟ هذا ابن هذا؟ هذا طومبا هذا. شوف قلت له جيب لي قهوة ودير فيها 6 مغارف. شوف دار لي 6 مغارف سكر في القهوة. عنده الحق. مشكلة. قال لي قلنا الشيخ تجيبوا 50 مليون بنخلصوا السحاره. كي رحت شخصية الشيخ قال لي قلت لهم جيبوا 5000، يسمى دار لي السحر الاسود، دا 49 ونص مليون فايده. ما فين يجونا حالات كيما هكا ولا اكثر. شوف لنا تشوف كاش دواء ولا شوف لنا كاش حل. هذا لازم نطهروها الحاجة. كيف طهرني هذه بالخفضه صرتني ما خطوك الطبيب. كالمي روحك يا ودي، هذا لازم نطهروه في راسو. هذا نقولوا له ديك الدودة الزايدة هذيك اللي في راسو ما يوليش يزيد في الاسعار. جيت على جيتنا عند هذا المهبول، هذا انا نكتب له وصفه ماشي هو يكتبها لي. كون قعدت انا وياك في الدار نتجاذب اطراف الحديث نتوصلوا الى حل مهم. راني درت لك تخفيضات انا بمناسبة الشتاء، قسم تاع 365 مليون اللي زينوه رجع لك 70 برك. واش رايك؟ واش قلت علينا؟ شوف السي الحاج، انا راني طالع برا طراكواش، ما نعرفش في الطب مليح، بصح شاي نعطيك واحد الوصفة شابه من راسي. اعطيله حبه الصباح وحبه العشية وحبه الصباح بكري ل4 العشية. يبرا بصح يطول شوية. خلصني 9 ملايين، 9 ملايين لي غاز بروك هشام كوك. كيما هشام كوك انا نلبو هنا غازتو في les prix. marqué marqué عندك الشيخ، notez notez. طب سهلس هي طلعت برا طرابوله. حليمة، هذاك الخبز اللي درتيه البارح ما عجبنيش، دوك كي نتلاقاو نخبطك على الهاي. هذا هو الدواء المناسب. كرطوشه فيها 5 طلقات بقني بش راك تشوف تشرب هذا الدواء، شربهم في 5 على ضربه. هو هذا دواء جديد الحاجة. وشو غمض عينيك واشرب، هاك الدواء كاع يجي مر. هاك الحاج هذا الرافار راني شايفه في كاش بلاصة. اشرب اشرب، دوك نروح نجيب قهوة ونجي. مازالت حبه. هذا مالو تكمش كيما هكا. كان غلطت له في الدواء، بصح معليش مليح ليه. راك نعاود نربيه كامل جديد. هي عندي وليدي، هي اسكت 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 وليدي اسكت. هكا بقني بشي صغير. بابا خاصني 70 مليون باش نشري les couches. كاميرا بابا.